يلا يلا ابو غايب قول. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اسمع أيها الإنسان، اسمع أيها الإنسان، اسمع افهم وأعلم، لا تتعدى حدود الله ترى بعدين تتندم. إيه. ربك خالق المخلوق، هو الخالق ويعلم، وهو اللي علم الإنسان والإنسان لم يعلم. هو اللي نزل الإنجيل والتوراة والزبور والقرآن للإنسان حتى به يتعلم. لا تأسف على الدنيا وتتعلم، وصفها الدنيا عبرة شر، تحذر منها تحذر وبها أنت لا تغرق. مو في كثر المالات عندك بهن وتشرك، تراها الدنيا ما تسواش يا معود. من تقعد بين الناس احكي الصدق واحكي الحق، وتجنب حلال الناس يصير عليك يوم اسود. وراك الموت، وراك القبر، وراك حساب برزخ، عن الغيبة تبعد. انت توزن الميزان اوزن حق. ربك ناصب الميزان هو بالسما معلق، ميزان البطل وميزان لك بالحق. ومن تموت تقول له تاخذ انت وياك، بس الجفن والقطنات يوزدوك التراب وسادة تتوسد. ربك ما يستثني من الموت كل احد، لو يستثني من الموت استثنى النبي محمد، وهاي الآية بالقرآن كل من عليها فاني معود. بس الله يبقى الواحد الأحد، بس الله يبقى الواحد الأحد، وغريب القبر ما له حد. إذا عد عمل صالح بالإحدى وياها يتمدد، وإذا ماكو عمل صالح شهوده وياه كل أعضاء عليه تشهد. روح اسعل على دينك قبل ما تموت وتأكد، روح اسعل على دينك قبل ما تموت وتأكد. شنو اللي يزين البشر بعد الموت يا معود؟ إنها الصلاة والصوم وصبر وأخلاق، لا تكذب ولا تغلط، وإيمانا بوجود الله ويحكي الحق. إيماني بوجود الله واحكي الحق. رصيد فلوس ما عندي، من أحكي كلها تصيح اسكت ما إلك الحق. وين البطل وين الحق؟ الباطل غلفوه بفلوس وخلوهم مكان الحق. ولهذا السبب يا ناس، ولهذا السبب يا ناس. البطل صار أزيد من الحق، الحرام يحلف المبيوق، والمبيوق يتعذر من الباقة هو ضاع الحق. حرامنا تعرف ذاك هو اللي فرض اليوم ومشنا عليه ننكد. حرام اللي يبوق الناس يحلل الحرام وهو اللي يحرم الحق. اسأل بعد وتأكد، روح اقرأ كتاب الله، الكتاب المجلد لأحمد، وهو الدستور للإسلام، به البطل به الحق. قريته وما أفصل الباطل من الحق. يقول له روح الحيدر الكرار بن عم بن أمجد، هو القارئ القرآن، هو يفسر الآيات، هو المحكمة الكبرى ينسي الباطل من الحق، هو المحكمة الكبرى ينسي الباطل من الحق. أحسنت. والله ستره.